السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شيرات خواتاتي كي راكم دايرين؟ إن شاء الله تكونوا كاع بخير وبصحة جيدة وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. كما راكم تشوفوا راني في كوزينة، غسلت هاد البلارات تاع الزداج، كنت شريتهم البارح من اونفيل. هادو زوج يديروا 3 اورو او ليو وحده دير 2 اورو، دونك راهم دايرين منهم بروموسيون عند المغازان تاع علي بابا. دونك ديت غير زوج، قلت نشوف الا عجبوني نزيد ندي. راني غسلتهم، غادي نشفهم. واش باين ندير فيهم؟ باين ندير الفلفله حمراء وسكنجبير. راني شاريه كيلو من الديستوك تاع الكاني. هذا وين بين نحل هذوك لي صاك تاع كيلو. علاه شريت تاع كيلو الشيرات؟ راني قلت لكم خطره اللي فاتت في الفيديو، واحد المراه كانت تما نصحتني، قالت لي يا بنتي علاه ما تشريش تاع الكيلو، تنقام لك موان شير. سي فري، تاع الكيلو كيما هكا دير 5 اورو. ما وينه لي 5 وينه لي 6، نظن 5 اورو الفلفله حمراء، 6 اورو سكنجبير. ومين تشري ساشي صغيره فيها 100 غرام طيح لك 1 اورو 50. دونك ديري حسابك تكوني شاريه غير طل ميم بار طل بهاد السومه تاع 6 اورو. ومين تشري كيلو عندك رسمك رابحه رطل زياده، ينقام لك ما 50. على ديك شريتها، غادي نستعملها وان شاء الله نسيبها في رمضان الا قعدت ما نعرف. المهم غادي ندير لها هذاك المساك تاعها باش الريحه ما تخرج. هاد المساسيك ملاح يعاونوا هكا هاد الشكاير الكبار كيما هاك. ما عنديش بواط كبيره، كنت درتها في بواط هكا الريحه تاعها ما تخرج. المهم تاني نعمر الفلفله حمراء وندير لها تاني المساك تاعها باش الريحه تاعها تاني ما تخرج. وباغي نوجد معكم واحد الحشا خفيف ظريف، يوجد بالخف والبنه. ما عندي ما نحكي لكم، بنين بنين بنين، لازم تجربوه الشيرات. هذا الحشا خفيف وسهل. دوك نوريكم شنو غادي ندير. فوالا ندير لها تاني المساك تاعها وندسهم في البلاكار. لي بواط هادو عجبوني تاع الزداج، جايين شابين، كاليتي تاعهم مليحه. هاكا نمسحهم ولا واجدين. خاصني نزيد نجيب للكمون والحرور والكركم. هنا عندي الدجاج كنت غسلته بالليم والخل والملح. شوفوا البطاطا المغبره هذه مين تقليها تجي لي فريتي تاعها كي تاع البلاد، ميم الريحات ولي تشمي فيها كي تاع البلاد شويه، ماشي كي تاع البلاد 100%، مي واحد 70%. نغسلها من الغبره كما راكم تشوفوا من التراب، بها بترابها هذه. نقيها ونقطعها دوار يكونوا شويه رقاق ماشي غلاض باش يطيبوا لنا بالخف. والدجاج قلت لكم راني غسلاته مليح ومشلاته شحال من خطره. غادي نديرها في هذوك لي ساشي هذوك تاع ماجي. هادو شريتها بابيوت بنينه بزاف، كفيها ليغو بزاف تيا واش تبغي، كاين بزاف الاذواق. دونك غادي نقلع الساشي تاعها، راه وين حطيته. وهنايا كاين لا بودر تاع لي زيبيس اللي هي بابيوت و ايبيس. فوالا هذه هي بابيوت بولي. هادو هما لي زيبيس مع البابيوت. نحل الساشي تاعي، راه يجي فيه تاني واحد الخيط احمر اللي تبلعي به الساشي. هادو من بكري نعقلهم اللي كنا في البلاد دا زمان. وفيهم بزاف انواع، حتى لي زيبيس تاع الهند كيقولوا لها يا ربي ايبيس انديان، طاح شحال بنينه. دقتها خضره، يجي الدجاج على ما بنين. نفرغ فوقها هذوك لي زيبيس ونبلع الشكاره تاعي ونخلطهم مليح. لازم كاع الفخيضات تاع الدجاج يترمضوا بهذوك لي زيبيس. انا هنا عندي 3 تاع فخاد تاع دجاج كبار، قسمتهم اون دو، درت لي بيلون وحدهم والفخاد وحده. هنا عندي هذا البلا تاع الزداج، درت فيه قد نص كاس تاع الماء هكا باش ما تنشفليش الشكاره وتنحرق، ودرتها في الكوشه يطيب. هنا بعد ما قطعت البطاطا تاعي كما راكم تشوفوا، درت لها شويه تاع الملح، شويه فلفله حمراء، شويه سكنجبير، وندير شويه تاع الحرور وشويه تاع الكمون. لي زيبيس هنا الشيرات كيما تبغوا، بصح بهذه الخلطه تجيكم بنينه بزاف. انا عندي لي زارب دو بروفونس، دوك نوريهم لكم يجوا كيما هكا. وغادي ندير شويه تاع الزعتر، قلنا حرور، سكنجبير، فلفله حمراء، كمون، زعتر ولي زارب دو بروفونس. وعندي هنا سنينات تاع الثوم غادي نرابيهم تاني معاهم. وندير هذاك الدهان ليكيد. الدهان هو سائل يجي كيما الزيت ثقيل، تجي علامه بنينه. هذا كانت خطره سقساتني وحده ونظن جاوبتها وما شافتوش، قالت لي وين شريتيه؟ نقول لك هذا الدهان هذا راني درته درك في بلا، شريته من الدي في الغيون وما كاين الدهان والفرماج وكاع. جبت البلا تاعي تاع الزداج، درت فيه الدهان
ستفت البطاطا تاعي. هنايا نتوما عندكم البابي كويسون، ديروا بابي كويسون زيدوا فوقه الالومنيوم. انا في زوج ما عنديش، عندي غير فيلم اليمونتير. دونك رسلت راجلي يشري لي، راح جاب لي زوج تاع لي غولو فيلم اليمونتير، ما يعرفوش رجاله، غير فد وخلاص، ما شافه ما قراه ما والو. دونك كان خاصني الفيلم اليمونتير، نتوما ماذا بكم ديروا البابي كويسون هو الاول، من بعد غلفوه بالفيلم اليمونتير هكا باش ما تنشفلكمش البطاطا. انا نشفت لي من الفوق خاش ما فيهاش الماء بزاف، كما شفتوا درت لها واحد قريب كاس تاع ماء، درتها لها. شوفوا طلقت الجو تاعها ومن الفوق شويه نشفت. كون كاين الفيلم اليمونتير ماشي فيلم اليمونتير بابي كويسون والالومنيوم ما تنشفش بزاف من الفوق، بصح راه فيها لاصوص من التحت. بعد ما طاب شوفوا كي طاب الدجاج تحمر، جا علامه بنين ما عندي ما نقول لكم، وطلق ديك لاصوص تاعها بنينه بنينه. دونك نبدا نسربيه هنايا، وهذيك لاصوص نزيد نديرها من الفوق كيما هاك باش ما تجيش البطاطا وحدها ناشفه. بلا خفيف، تنجمي ما عندكش الدجاج ديري غير البطاطا كيما درتها غير بالدهان، تجي علامه بنينه. دونك هذا هو الحشا تاعنا، كان حشا خفيف ظريف، يوجد بالخف خاطش كنت برا نشري وما دخلتش بكري، دخلت بالخف للكوزينه وقلت ندير هذا البلا يطيب بالخف، شعلت عليه من الفوق ومن التحت او ميم طون. راهو طاب لي. شوفوا البطاطا كي طايبه كي محمره، والدجاج تاني تحمر لنا، وطلق هذيك لاصوص تاعه البنه ما عندي ما نقول لكم. صحيح هنا نسربي لهم كاع يتعشاو، ونروح نوري لكم المشتريات اللي كنت شريتها. نورمالمون نوريكم هاد المشتريات قبل مي كان الفيديو تاع تغيير الصالون كان سبق. دونك هنا يعني شريت هادو زوج مخايط كما راكم تشوفوا كبار، شريتهم كانوا بكري يديروا 5 اورو. عند اللي شريت عليه التفريشه ونشري عليه لي زور وكاع، راني درت لكم جوله عنده، كانوا 5 اورو للوحده، راهم دروك 3 اورو للوحده، نقص منهم. شايله لي يبغوا مخايط عاليين بصح من بعد غادي يهودوا، تكون بعد يعاودوا يهودوا. حنا مخايط هنا كل شهرين نشرو مخايط بالخف يهودوا. شوفوا كي دايرين شابين. انا خلاهم لي 5 اورو في زوج باسكو داري نشري عليه بزاف صوالح، راهم 3 اورو قلت لكم الوحده. فوالا شريت زوج شابين ملاح خفاف ماشي ثقال. نوريكم تاني شريت من جيفي. شريت هادو لي زور اللي هما اللي درتهم في الصالون، بصح البروبليم شوفوا حتى دوك راني نشوف فيها اون ديريكت معاكم. ديت لا طاي صغيره، ديت تاع 1.80 كي سيت بالميطراس تجيني كسيره، دونك غادي نرجعهم لهم. رجعت لهم سي بوغ سا رجعتها لهم باش درت لكم الفيديو تاع التغييرات. دونك الغدوه من داك صبحت مبكره رفدت لي زور وديتهم لهم وجبت الكبار. حنايا في الصاله تاعنا اللي قلنا 2 متر 40، وانا رحت جبت 1 متر 80 بلا ما نشوف. هذا الموديل جديد ماشي مداري نشوفه، مداري لي زور كاع يجوا طوال، غير هادو مش عارفه جاو قصار. انا شريت هاد لي ستيكر اللي جايين كيما الكارلاج كيما الفايونس، دونك نديرهم في الكوزينه وحده الجهه تاع غازينيير كان خاصها فايونس ماشي دايرين لها، قلت ندرقها باسكو بدات تنحرق من النار وكاع. انا شريت هاد الحبل باش نعلق فيه برا، باين نبدل هذاك الحبل تاعي القديم، شريتها من جي في 1 اورو. هذه الحنه شريتها من يا ربي من ماغازا وينه، الحنه شريتها من بازار جاي عند سونتر بورس. هذا الطوال سيغي تاني شريتها من بازار، راهو جاي في سونتر بورس حدا سونتر بورس بلزنس. هذا الطوال سيغي يدير للمتر يدير 14 اورو، قلت نشري نديره نبدل هذاك الاحمر له فوق لافيسال. والحنه هذه هي دير 3 اورو جو كرو، ريحتها شابه ومطحونه تقول جديده خضره، وعجبتني من في لي بواط ماشي عريانه باش ريحتها تروح لها، قاعده في لي بواط تاعها مبلعه وريحه تاعها قاعده شابه. دونك هذاك الطوالسي غادي قلت لكم شريته. هنا شابقه تاني دهم تاني الايفروشي، كانت عندي لا كارت كادو وراهم دايرين موان 70 موان 50 موان 30. دهم شريت هاد لي بوماد لي كريم تاع لي مان، شريت زوج لبناتي وحده ريحتهم شابه تاع المشماش. وشريت هذا اونتي سيرن، هذا اونتي سيرن راهو جو كرو موان 70، شريته ب 8 اورو او ليو ما كاع شحال، كان غالي. نجوج نحل هذا الساشي تاعه راه لاصق. وشريت تاني كريون تاع الحواجب، تاني شريته موان 70، شريته 6 اورو اي كالك. دونك هذا هو لونتي سيرن، شريت لا كولور شويه كلير على وجهي. وهذا هو لو كريون تاع الحواجب، انا نشري لا كولور مارون كلير.
الساشيه حصلت رجعو نحلها بلاستيكي على الصح. المهم في هاد لابغوص باش تمشط بها حواجبك، وفيها تاني هاد الكريون كلير. شوفوا لا كولور كي ترسمي الحواجب تحس بصح حواجبك باش تعمري به لو فيد ولا. دونك هذا هو. كانوا عطاوني ان كادو اللي هو مرايه صغيره بها واحد الاخرى تاعها. هيا لا تكون نوريها لكم، زعما ديرها في الصاك بها بالبونشات تاعها باش ما توسخلكش. هذه هي البونشات تاعها جايه غوز. دونك هذا هو لو كادو تاع ايف روشي. اشاك فوا شي يمدو، خطره لي تروس، خطره دي كريم، سا ديبون. وهذوك لي زور غدوه نبدلهم. كنت شريت تاني طابيات، شريت طابي للشومبرا تاع بناتي وطابي للصاله اللي تكون نوريه لكم. دونك هذا الطابي شريته على هذاك اللي يبيع السدادر ويبيع الغلافات اللي شريت عليه كاع. فيه 1 متر 20 سور 1 متر 80. جاهم في الوسط علامه شباب، خير من الاول تاعهم جاي صغير. هذا هو راني نحل فيه، جاي غوز بودغي شباب بزاف. ماشي يبان لكم لا كولور تاعه نيشان في الكاميرا. جاي محفر، هذا تاع الترك، ومن تحت جاي ما يزلش كي تحطيه ما يمشي هذاك الطابيات اللي يولوا يبوجوا بزاف على شغل كي لي فونتوز تقول يحكم هكا في الارض. دونك هذا الطابي شريته 35 اورو، خليه لي 30 اورو، مع انا مشتريه تاعه شاك فوا نشري عليه راهي ينقص لي. هذا الطابي تاع الصالون شو كي شباب، انا بغيته كيما هكا بهاد لي كولور، فيه النوار، فيه الارجون، فيه البلون. هذا اللي قلت لكم فيه 2 متر سور 1 متر 60، يدير تاني 55 اورو، بصح خلصتو 50 اورو. دونك 50 اورو جبته. وتاع الترك راني نقرا هنا في التيكات تاعه، هنا تاع بالي تاع الجزائر، كنت حاسبه تاع البلاد. كي بغيت نطبقه هكا وقلبته قعدت نقرا. شوفوا ماد تاع الترك جاسمين مادين تركي. والله لا شباب، فيه فوالا 1 متر 60 سور 2 متر 20، ماشي 2 متر 2 متر 20. جاي شباب وما ماشي مشعر بزاف، ما فيهش خاش كاين دوك الطابيات اللي يجي فيهم مشعر بزاف كي ديري لاسبيراتور كاع ما تاسبيريهمش مليح. هذا علامه كي تفوتي لاسبيراتور بالخف تقدر بكل شيء. وهنا الشومبرا تاع الشيرات بناتي، دونك شريت لهم بدلت لهم لي غيدو. شريت هاد لا كولور عند علي بابا، حطهم تاني بروموسيون، راهم زوج ب 20 اورو، خلاهم لي زوج ب 16 اورو. انا مشتريه تاعهم توجور بلا ما نقاشعهم يخلوا لي. اي واحد هم يقول لك ما تخلصيش 20 اورو 16 اورو ديهم نتيا. فوالا راني علقتهم شو كي جاو شابين، جاو خير من الاولين كلير بزاف. نبدل لهم فوالا لي زور جاو ملاح. جايين طوال، درت لهم هذوك لي بروش لتحت. هي نورمالمون حنا اللي قلنا 2 متر 40، هادو فيهم 2 متر 60، سي بوغ سا درتهم لي بروش لتحت. وهذا هو الطابي شو كي جاهم شباب، جاهم بين الناموسيات تاعهم، جا في الوسط كاع معمر الارض كيما راكم تشوفوا. الاول هذاك البلون كان جا غير في الوسط كيما هكا صغير، وهذا هو. وهذاك الصغير درته لهم عند لاكوافيس تاعهم، ودرت لهم الكرسي تاعهم فوقه. الكاليتي تاع لي زور ما شاء الله كيما تاع الصاله، جاي ثقيل، جاي كيما